برمج النقاش خلال هذا الموعد الإخباري والمتعلق دائما بالأبحاث التي لا تزال تجرى سواء على الصعيد العالمي من أجل إيجاد علاج لفيروس كورونا. تتعدد الأفكار والأبحاث لكن الهدف واحد هو القضاء على هذا الفيروس. الآن نتحدث عن ابتكارات وكذلك بحوث جزائرية بحثة تعمل لحد الساعة على تطوير بحث من أجل العمل على علاج المصابين بفيروس كورونا. نموذج لباحثان جزائريان يعملان لحد الساعة، أعمالهم لا تزال متواصلة من أجل الوصول إلى علاج للحد من انتشار فيروس كورونا. للحديث عن هذا البحث يلتحق بنا على المباشر إسحاق بن سبتي، طبيب وباحث من ولاية ميلا. مساء الخير دكتور إسحاق. مساء الخير، معكم إسحاق بن سبتي للتأكيد، طبيب بيطري. شكرا. وليس طبيب بيطري. شكرا لك إسحاق. كذلك تحضر معنا عبر تقنية سكايب من فرنسا البروفيسور نصيرة الأشلق، الباحثة بجامعة تولوز بفرنسا. مساء الخير سيدتي. السلام عليكم دكتورة الأشلق، معكم دكتورة في البحث البكتيريولوجية الطبية من تولوز. وشكرا لك على تلبية الدعوة. طيب أستهل الحديث مع على هذه الاستضافة. شكرا لك. أستهل الحديث مع الدكتور إسحاق بن سبتي الطبيب البيطري. طيب إسحاق، لما المواطنين يتساءلون عن أو لما نستهل الحديث ونقول بحث علمي من أجل العمل على العلاج، علاج مرضى فيروس كورونا، أجريت مجموعة من الأبحاث، هل لك أن تضعنا في صورة هذا البحث؟ دونك درنا حنا اون انفونسيون. درت انا او ديبار جي كري اون انفونسيون، بحث دي زيتود. دونك وصلت ا سارتان نيفو وين لانفونسيون هذيك لازمني واحد ا اوت نيفو، يعني عنده اون بلاتفورم، عنده ان باجاج. لو باجاج هذاك تاع لي زيتود عنده ان بوان انترناسيونال، لازم يقيديني، لازم يجيريني. دونك جي شارشي ا كالكان، لازم يكون واحد يكون سيكوريزي، لازم يكون جزائري باش البحث هذا، باسكو البحث هذا سي تري سي هذه سي اون انفونسيون ستاجير ترو شير، يعني عندها قيمه بزاف، و سورتو في الظروف الحاليه. انا جي شارشي ا تروفي البروفيسور الاشلق، هي بروفيسور في علم البكتيريا، اون بليس هي بنت باستر ويرصافسكيه. En tout cas, وتواصلت بناس وصلوني ليها باسكو هي elle a pris le prix d'excellence تاع الجزائر، عطاها لها لو بريزيدون. سي بور سا انا وثقت فيها، ما راحش للجهات اخرى. طيب عندها كات بروفي من قبل، ستاجير عندها. طيب إسحاق، سنتحدث عن هذه الجزئية. إسحاق، سنتحدث عن هذه الجزئية في مجمل التعاون بينك وبين البروفيسور نصيرة الأشلق. حدثني عن بداية هذا البحث، كيف بدأت به، منذ متى، وإلى أين توصلت لحد الساعة؟ دونك بديت فيه في واحد 2 موا يدمي، واحد شهرين ونص ملي بديت في البحث هذا. انا كطبيب بيطري او طونك انا جو سوي تو لتون فاس ا دي زيبيديمي. ديما في وقتنا حنايا عندنا 4 مرات 5 مرات نتصادفوا اون اي فاس ا دي زيبيديمي، دي انفيستاسيون فيرال اللي يقيسوا برسك ربع ولا كل الوطن. دونك عندي خبره، اون بليس انا متمكن شويه في ليمونيزاسيون، متمكن سوا في ليمونولوجي ولا في لا فيرولوجي، متمكن منهم، نقدر نتعامل بلي ميثود كلاسيك. دونك واش درت؟ خدمت كيما خدم باستر، باسكو باستر باش خدم على دي فيروس من قبل، هذه سيتي اون 1800 كالك، خدم على دي تكنيك كيما هكا. ولي فيروس بوكل لي فاكسان ولا ليمونيزاسيون يخدموا على الحيوان، ما يخدموش على العبد. دونك اون بليس لو كوفيد 19 هذا ستان فيروس انيمال، ونعرفوا انا لو فيروس كورونا، مي نعرف دي سوش خلاف، نعرف دي سوش من قبل كيما لا سوش ميبوس، كيما لا سوش كوفيد سارس 1، نعرفهم وقاسوا الحيوان من قبل ونتعاملوا معاهم. دونك عندي خبره وعندي معطيات. درت البحث تاعي سطرته. دونك خدمت على ليمونيزاسيون باسيف، ليمونيزاسيون باسيف ناتورال. ما خدمتش باش نذكر الباحثين باسكو عرفت باللي كاين تداخل، ما خدمتش على لا فيرولوجي. هم الباحثين والاطباء يفهموا في الحكايه هذه. ما خدمناش على لا فيرولوجي، ما خدمناش على الفاكسان، باسكو اون با الدروا. ها اللي خصك تدي دي زوتوريزاسيون. طيب إسحاق، ما هي الخاصيه في هذا البحث؟ ما هي الخاصية اللي قمت بها؟ خلينا نقول كأنه شيء مختلف نوعا ما مقارنة بمجمل الأبحاث لنا نشوفها اليوم عالميا، أبحاث نقل مصل الدم، البلازما إلى غير ذلك. اليوم نتحدث عن البحث تاعك، ما هو المميز فيه؟ صحيتي.
المميز في البحث تاعي انه نعطيك اني لقيت انا ديكوفري ماشي لقينا لي شارشور يقولوا كاين ان انترميديير وسيط بين لا شوف سوري وبين العبد اللي هو لو ريسبونسابل على ترانسميسيون دو فيروس هذا اللي هي لقيناها باللي البقره هذه مازالوا ما لقاوهاش. دوزيامون حنا اون ترافاي سور لي زونتيكور و ترافاي سور اون ميثود تكون رابيد، درنا البحث عليها. لا ميثود هذه تكون رابيد وتكون elle peut prévenir et guérir يعني تداوي وتوقي ان نومبر كبير تاع لا بوبولاسيون دون ان ديلي بغاف في وقت قصير افيك دي ميثود ساهلين خلاص. كيما باستر الى ترافاي سور لا غاج بلا تكنيك تاع لي سيروم. حنا نو حنا لا تكنيك تاع لو ترونسبور دي زونتيكور بار لا فوا كولوسترال هذه هي اللي خدمنا عليها. بمعنى اسحاق بن سبتي انه البحث متمركز اساسا على المضادات الجسميه. هناك اختلاف ما بين مجمل الابحاث اللي تستعمل المضادات الجسميه. بحثكم مرتكز على المضادات الجسميه. هذا اللي نقدر نقول الشيء المميز والمختلف في مجمل الابحاث اللي راهي تجرى لحد الساعه. طيب قلت لي مده 2.5 شهور وانتم تشتغلون على هذا البحث. الى ماذا توصلتم لحد الساعه حتى نقولوا بانه فيه فعاليه حقيقه على ارض الواقع؟ تفضل اسحاق. توصلنا على دي ريزولتا اكسيلون. واش معناتها؟ كيفاش توصلنا على ريزولتا؟ يعني لا بريزونس ايماجيني لا بريزونس فيزيك دي زونتيكور كولوسترو. La présence physique des anticorps colostraux provenant des vaches immunisées dans les intestins pendant juste 3 jours. Juste 3 jours, elles stimulent le propre corps ou la propre immunité de fabriquer leur anticorps. Donc, la technique تاعنا 3 jours guérison totale. طيب قمتم بتجارب في ظرف 3 أيام. في ظرف 3 أيام راك تقول ممكن أنه المصاب بفيروس كورونا أنه يشفى. التجارب قمتم بها، ما هي العينات؟ ما هي الفئات التي استهدفت ضمن هذا البحث؟ بالنسبه للتجارب هذا توتي بروفتي، هذا سي انريجستري دون لو بروفي. دونك حنا اون بو با ديتايي اكزاكت ليسونسيال. حنا واش نحبوا نقولوا باللي هذا راه بحث اكسترا اوردينير ما كانش في لو موند اونتي. رانا حنا الاولين درناه بحث دي زاد يعني جزائريين، بالرغم من المحاولات اللي قاموا بها في لو موند اونتي انهم يدخلوا معنا باحث من الباحثين تاعهم بور سافوار سكيا. حنا ما حبيناش. اونريجستريناه في لينابي، اونريجسترينا لو بروفي تاعنا في لو بي سي تي يعني في لو بلاتفورم تاع لي انتيليكتويال انترناسيونال، اونريجستري في لا سويس في زيوريك. لا كوريكسيون تاعو تندارت في لوتريش. بمعنى هذا البحث يحظى إسحاق حتى نوضح بمعنى أنه هذا البحث بحماية مطلقة وبشهادة عالمية. لما نتحدث عن البروفي بمعنى براءة اختراع. فوالا براءة اختراع عالمية جزائرية بحتة. داروها دي زالجيريان بور دي زد، ما داروها حتى واحد وما دخلنا معنا ولو كان 1%. بحث جزائري. حنا سكون فو دير اول حاجه اللي الحبه الاستاجير عليه حنا اون ميدياتيز كونتاكتونا لي ميديا تاع لو موند اونتي. توت لي ميديا تاع لو موند اونتي حبوا يديروا معنا، حبوا يهضروا معنا وتقول لك البروفيسور علاش لخ. حنا اون فو با علاش باه ما يقولوش الجزائريين باه نبريو انفسنا، ما يقولوش باللي هذا البحث راهو حطوه في لي بيي خلاف هربوه ومن بعدها جاو بمعنى حتى يبقى يجيهم انفورماسيون من برا. حتى يبقى انجاز جزائري بحت، لانه نشوفوا اليوم راه كاين سباق عالمي من اجل الظفر خلينا نقول بعلاج ولا حتى بلقاح لفيروس كورونا. نبقاو عند فكرة براءة الاختراع أو البروفي. خلينا نتحول الآن إلى فرنسا مع البروفيسور نصيرة لشلق الباحثة من جامعة تولوز. أجدد التحية بك بروفيسور، مساء الخير. مساء الخير، أشكركم على هذه الاستضافة. شكرا لك. طيب بداية بروفيسور حدثينا، خلينا نقول التعاون اللي كان بينك وما بين الدكتور إسحاق بن سبتي فيما يتعلق بهذا البحث حتى وصلتوا إلى أنه بحث جزائري كما يقول لك بامتياز يحظى بشهادة عالمية من خلال العمل على تسجيله، والآن لديكم البروفي. احكي لنا على مجمل الخطوات اللي قمت بها مع الدكتور إسحاق. المهم الدكتور إسحاق كان تواصل بي هنا في فرنسا وطرح لي السؤال باش جو ديريج هذا البحث. خممت فيه مليح عندي دكتوراه في الميديكال وقريت في باستور، قريت في جامعة تولوز. دونك جو سور de ces universités et ces institutions.
واش قلت جو في ريفليشير دوطون بلو كان عندي ان 2A قدام ندير الدكتوراه على لاغرو اليمونتير على لي فاش دونك كانت عندي خبره شويه على لي فاش بديت نخمم هو دار لو بروتوكول تاع سور لانيمال وانا درت سور لومان ووجهته في هذا البحث في لي زاكسيون بقيت نتابع باغ فيديو كان هذا البروتوكول اللي درناه لي بروتوكول اللي درناهم كانوا ناجحين على 100%. المهم انا ما بغيتش نمشي في لي انستيتيوشن ايتاتيك اون الجيري باسكو il faut des autorisations ما كانش عندنا وقت راك عارف هذا انا في صراع. قلت له recense la population اللي تكون infectée des familles ويسليو لنا un document d'engagement. هذا juste un colostrum, ça veut dire, moi je l'appellerais plutôt un probiotique qu'on a mis ou un alicament parce qu'il suffit de récupérer le colostrum d'une base immunisée et puis administrer à des taux bien spécifiques bien sûr. طيب بروفيسور حتى الرأي العام يفهم لما تقولي أنه عبارة عن أليكامون يعني احنا نفهمه بأنه ليس دواء حيكون دواء طبيعي 100%. هذا ما تقصدينه si on dit probiotique alicament probiotique c'est ça. فوالا هذه هي نقولها كيما هكذا باسكو انا ما درت والو ما درت ميديكامون ما والو نو c'est un probiotique naturel. راك عارف n'importe quelle maman qui est enceinte, même chez la vache c'est le même processus, elle va donner le colostrum à son bébé à la naissance pour l'immuniser puisque le colostrum est riche en anticorps. وإحنا في هذاك الانتيكور كان عندنا l'anticorps SARS-CoV-2 والعائلات كاع اللي مشينا ليهم كاع راهم ils sont recensés par l'État de toute façon. طيب بروفيسور نفهم من كلامك أنك مجال التعاون بينك وما بين دكتور إسحاق من ولاية ميلا أنه أنت قمت بتطوير البروتوكول خلينا نقول وهو قام بتطبيق هذا البروتوكول. أنت ذكرتي مجموعة من العائلات اللي كانت كعينات قمتم خلينا نقول بإجراء أو بتطبيق هذا العلاج اللي سميتوه علاج طبيعي. أعطينا فكرة عن مجمل هذه العائلات ممكن العدد الفئات العمرية إلى غير ذلك وماذا لاحظتم كنتيجة لحد الساعة؟ النتيجة اللي لاحظناها les familles sur lesquelles on a travaillé كل عائلة تكون فيها 5 6 حتى 10 تاع أعداء في العائلة وشفت باسكو في la fiche de renseignement demander le sexe, l'âge, le poids, l'alimentation qu'ils prennent, les symptômes et le traitement s'il y a un traitement et la région parce que أنا كنت تاني نخمم في les régions est-ce que c'est le même virus ou pas parce que أنا كنت نخدم sans virus غير هكذا je tablais comme ça. لاحظت باللي هذا الفيروس من يقيس فاميليا واحد من اعداء العائله يقيس كاع العائله ما نقلعوش الدراري لي زونفون ثاني ils sont touchés. J'ai eu des cas des enfants de 3 ans 9 ans 12 ans حتى 84 ans voilà donc ونزيد حاجه ثانيه au sein de la même famille في عائله واحده les symptômes ما يكونوش كيف des fois. Bon, il y a la fièvre, il y a les courbatures, on peut avoir une congestion nasale, on peut avoir les symptômes chiques. Alors, est-ce que c'est le corps de chaque personne qui répond différemment? Est-ce que le virus mute? Ça, j'en sais rien, je ne sais pas. طيب ما هي الخاصية اللي تميز بها هذا العلاج؟ بروفيسور بالنظر إلى مجمل العلاجات اللي راهي اليوم ومجمل الأبحاث اللي رانا نشوفها اليوم تنتشر في عديد من الدول لما نتحدث عن هذا البحث اللي جمعك مع دكتور إسحاق خلينا نقول ما هي الخاصية اللي تميز به ممكن أنه يجعله مختلف عن باقي الأبحاث اللي رانا نشاهدها اليوم عالميا. هذا البروبيوتيك هذا الكولوستروم il n'a pas d'effet secondaire. Qui nous les effets secondaires. Il n'y a pas d'effet secondaire. C'est un probiotique naturel et l'élage en 3 jours. En 3 jours, il est à titre curatif et préventif, c'est-à-dire préventif et curatif. On peut même, on a administré, on a donné ça aux parents, aux familles, le temps qu'il va rester باش نشوفوا est-ce que يقعد 6 mois هذوك les anticorps يقعدوا عندهم 6 mois 1 an etc. donc العائله حمينا العائلات مش غير عائلات pas mal de personnes proches لينا و on est en train de suivre. ومنتنو راه عندي
انا واسحاق une autre expérimentation باغي نديروا لو لارج سبيكتر. لو لارج سبيكتر سي كوا؟ سيتادير راهم يقولوا يرجع ديسي ديسمبر ديسي نوفمبر بار سيزون اكسيتيرا. دونك جي بونسي اون شوز، هاد لو فيروس كاين 6 اسبيس، انا ما عنديش الفيروس بالذات في يدي، سي با ماتيريال سور لوكال جو ترافاي، سي بور سا وجهت البحث في بلوزيات ولايات اوتور اللي كانوا ثم دون لا شانس. كم عدد الولايات بروفيسور نصيرة الشلق، كم عدد الولايات التي مسها هذا البحث اللي راكم تقوموا به لحد الساعة؟ قصتي ميلان واحد 4 ولايات. معك احنا رانا نخدموا غير زوج، ما معناش اللي يخدم كيفك شويه صعيبه، ما عندناش امكانيات باش نحدوا خدمه سور لو تيران سور بزاف، وما بغيناش نديروا ناس معنا باسكو دكتور اسحاق بن سبتي اللي ديجا امينيزي دونك يقد يمشي لهم، ما كانش مشكل. طيب خلينا نعودوا للفكره اللي نتحدث عن بحث بهذا الاهميه عالمي. تحدثت مع الدكتور إسحاق فيما يتعلق بالبروفي وبراءة الاختراع، هذا دليل بأنه هذا البحث يحظى بشهادة عالمية. حدثينا عن مجمل هذه التفاصيل، وكذلك نجد أن اليوم راهي الدول تتسابق من أجل الظفر بمثل هكذا علاجات لتخليها تقضي على فيروس كورونا. حدثينا على هذه الجزئية بروفيسور. هذا البحث او ميم طون كنت ندير في البحث، كنت جو ريفليشيسي في البروفي ودرت لا ريداكسيون دو بروفي موا ميم تو سول بوحدي، وعندي بلاتفورم، انا ما عنديش غير بروفي واحد، راهم عندي بريسك 5 بروفي. من لا بلاتفورم نتاعي سجلت البروفي، بعثته لسويسرا وقلت لهم يبعثوا للجزائر باسكو حنايا غطاشين الجزائر في هذا البروفي، وبحثوا الجزائر وما شاء الله لو دي جي تاع لينابي ما ريبوندو رابيدمون، هضرت معاه عاود سجله ورجعه باش يمشي عند لي زوتريشيان باسكو عندنا دي كونفونسيون مع لوتريش الجزائر، وراه دروك في راه محمي، وهذه هي فوالا سيتي تري سامبل. طيب ابقي معنا بروفيسور نصيرة الشلق، نعود مرة ثانية لإسحاق بن سبتي من ولاية ميلا. طيب إسحاق، كنا نتحدث مع البروفيسور نصيرة الشلق أنه الأبحاث اللي راكم تقوموا بها ما تتوقفش فقط عن أنه يتم علاج المرضى المصابين بفيروس كورونا، إلا أنه تعملون الآن على أبحاث أخرى، أنه في غضون 6 أشهر وحتى عام خلينا نقول بالتقريب، أنه بإمكان تكون هناك خاصيات جديدة للتعامل مع الفيروس إذا ما تتطور. أعطينا التفاصيل ولو خلينا نقول باختصار، لأنه حديث علمي مش ممكن أنك تكشف كل تفاصيله. احنا وي بيان سور، حنايا اون فو نعاونوا ليطا بينيفولا، يعني باطل. حنا اون فو با، حنا بوركوا اون ميدياتيزي هذا البحث، سي با باش لو بوز ولا الصوار، نو، نحبوا نديروا البحث هذا نابليكيوه في بلادنا كما حميناه وكوفريناه في بلادنا، نحبوا نابليكيوه باسكو هذا الفيروس، لي بيك تاع لو فيروس عندهم ان سيركوي فرمي. هذا الفيروس راه يرجع سبتمبر اكتوبر ماكسيموم، سبتمبر اكتوبر، ولو دوزيام بيك تاعو راهو يكون بلو سيفير كو هذا اللي كان، باسكو ديجا عندنا 5 سوش جوسكا مانو، عندنا 5 انواع، من بعد راهم يجيو دي سوش جدد ما نعرفوهمش، ما عندنا حتى خاصيه عليهم، دونك رانا فاس ا دي كومبا نوفو. سي بور سا حنا نطلبوا ديراكتومون من ليطا تعاوننا باش نعاونوها، سي با تعاوننا بور لو بينيفيس، حنا نخدموا بينيفولا. انا شوي بخي professeur Lachlag, elle est prête. C'est pas pour avoir des résultats dans 6 mois ou là 1 an. Non, c'est dans 2 mois. نقدروا نيمونيزيو لا بوبولاسيون كامل. لا بوبولاسيون عام شهرين 2 mois. هذه في المرحلة الثانية إسحاق، لما نتحدث عن هذا البحث هذه في المرحلة الثانية اللي تأخذ مدة شهرين. المرحلة الأولى اللي توصلتوا لها قلت بأنه في مدة 3 أيام بإمكان أن تظهر النتائج، ونتائج يعني شفاء من فيروس كورونا. Donc, c'est pas شفاء برك. Vous avez des anticorps، يعني عندك la déchiffration de code تاع l'ARN تاع الفيروس، يعني عندك معطيات الفيروس بالدرجة، استاجير باش الناس بكل تفهم. كاين معطيات الفيروس عندك لي دوني، عندك لو بي دي اف تاع الفيروس، دونك كي يجي لك تعرفي كيفاش تحاربيه، تعرفي كيفاش تمنعيه باش يدخل، تعرفي كيفاش هذا هو اللي نخدموا. احنا خدمنا لو باساج دي زونتيكور ماتيرنيل انفونتيل، هذه هي اللي خدمنا عليها. اي في لو موند اونتي كي تكون هي مانفيكتيا
تنقل بنها مضادات جسميه باش تحميه، تنقلوا عبر مراحل. كاين باساج في لو بارير بلاسونتير عبر مراحل، وكاين باساج باغ فوا كولوسترال عبر مراحل. حنا استخدمنا واحد المرحله ونحيو منها لي زونتيكور. هذوك لي زونتيكور يقدروا ينتقلوا للعبد، واباز دي زونتيكور اللي عندنا حنايا تاع الحيوان اللي عندنا حنايا تاع لو فيروس هذاك، نبريباري لو كور تاعنا يبريباري لي زونتيكور. خدمنا على ليمونيزاسيون باسيف ناتوريل، يعني خدمنا على حليب، على حاجه اسمها لو كولوستروم، الباء اللي هو لو لي دي 3 برومي جور تاع البقره يخصها كي تولد. الحليب تاع لي 3 برومي جور هذاك هو اللي ريش اون انتيكور. طيب اسحاق، لربما الراي العام لربما المواطنين يتساءلوا، يقول لك هذا العلاج يؤخذ على شكل ماذا؟ يؤخذ على شكل ماذا؟ هذه سي دون لو بروفي، هذه دون لو لن بروفي. تكشف عليها، تكشف عليها خليها. مي بصح معليش تفضلي بروفيسور، هي انا وياه كيف كيما تحب يا با تقول. لا اكيد بانه حتى على سريه هذه الابحاث خلينا نتجاوزوا هذه النقطه. نقول للجزائريين معليش، تفضل. نوصل ان ميساج، نوصل دو ميساج. لو برومي سي بور لي زالجيريان، باسكو لي زالجيريان هما اللي يهموني. اني جزائري وشاب جزائري وولدكم، راني جزائري، نتوما يخصكم تحميونا با بلوس. باسكو لي جون ils veulent harceler نو انفونسيون، حبوا يسرقونا، حبوا يديو لنا البحث، حبوا يقرصنوا لنا البحث، حبوا يدخلوا لنا دي جون باش يديو البحث. حنايا يخصنا توقفوا معنا بسيشيكمون برك، ما حابين سوارد، ما حابين بوز، ما حابين سابوتاج. هذا لو برومي ميساج لو بوبل، باسكو انا جزائري ولد الشعب، خوك انتيا، ولازمك انتي ابارتير من انتي، ونقول لك شكرا باسكو لونكوراجمون بدات منك ياك. دوزيامون نخصني نوجه ان ميساج لو بريزيدون ديريكتومون، نقول له مسيو لو بريزيدون اوني بري باش نديفلوبيو لا ريشيرش تاعنا، لانفونسيون تاعنا في بلادنا، ونديروها بينيفولا لبلادنا. وراهي بلادنا مادامنا اونريجستريناها الجيريان لو بروفي هذا الي اونريجستري دي زد، راهي بلادنا تستفاد منه. شاك بيي، شاك ابوراتوار، شاك اسوسياسيون في لو موند اونتي لورسك ال اونتر في لو بروفي هذا، الجزائر تسلك. سي سا، انت راك تستثمر في طاقات الشباب، راني واحد من الشباب، ومازال ان شاء الله تلقى مني من زيانه دي سونتين ان شاء الله. الجزائر راهي فيها لي جيني، وفيها لي زانتيليكتويال، وفيها لي زانتيليجون. راهم ما نستناوش حنا البحوث تجينا، هيا نافونسيو مرحله جديده. حنايا انا على بالي ومتاكد باللي دولتي راح تتفاعل مع الحاجه هذه. سي صا. طيب نعود مره ثانيه للبروفيسور ناصره لشلق، الباحثه من جامعه تولوز من فرنسا. بروفيسور مساء الخير مره ثانيه. كنا نتحدثوا على اليوم البحث على حسب ما اطلعتمونا عليه لحد الساعه انه يعطي نتائج ايجابيه على مدار 3 ايام في المرحله الاولى، وانتم تشتغلون على مراحل جد متقدمه ممكن تعطي في خلال خلينا نقولوا شهرين. الان ما المطلوب؟ يعني خلينا نقول لما نشوفوا انه هذا البحث الجزائري هو يحظى بشهاده عالميه، فيه براءه اختراع، اكيد انه الدول راهي من كل نقطه يعني تتهافت من اجل الظفر بهذا الاختراع وبهذا البحث. أنتم كباحثين نتحدث عليك بروفيسور ناصره لشلق، وكذلك الطبيب إسحاق بن سبتي، حتى نضع كل الأمور في سياقها. خلينا نقول لك بروفيسور، ما المطلوب لحد الساعة؟ ما هي خلينا نقول رسالتكم اللي راكم توجهوها لحد الساعة؟ هذه الرسالة موجهة إلى notre excellence monsieur le président de la République باش il met à notre disposition les moyens financiers et matériels aussi, hein, il faut du matériel pour باش نبدو non seulement في un protocole curatif نداوو et en même temps préventif. même الناس اللي مشي متقاسة بالفيروس نبدو نديروا لهم لا بريفونسيون، يشربوا هذا الحليب عن طريقه اخرى ما قدش نقولها لك. فوالا دونك هذه هي، وتكون عندنا ثاني نكونوا علاز في الخدمه، باسكو ديجا جيت الجزائر شويه كانت صعيبه الحاله. والمهم عندنا un président apparemment très ouvert, il est à l'écoute de la population, alhamdoulilah, qu'espérons qu'on aura les moyens qu'il faut.
وما عندنا مع الدول تاني الشقيقة ما كاش مشكل نخدموا معاهم ومع يا ليكسبلوطاسيون دو بروفي باغ دي ليسونس هذه ما كاش مشكل ما فيهاش مشكل هذا سي كيك شوز دومان partout ici en France ou ailleurs نجموا من بعد on peut faire des collaborations. On est ouvert de toutes les façons dans le cadre scientifique. في مجال البحث العلمي أكيد. انا ما يهمنيش من بعد العلاقات، انا اللي يهمني سي انا هاني هدرت واتصلت وراهم يتصلوا معايا شبان جزائريين عندهم طموحات ونعاونهم دو فاسون غراتويت. جو لي توجور في ورا جو كونتينيو ا الفير. ما كانش طيب بروفيسور، دائما بالحديث عن هذا البحث لما اللي راهو يحظى لحد الساعه ببراءه اختراع، هل تلقيتم خلينا نقول اتصالات من دول اخرى، خلينا نقول دول اجنبيه اللي خلينا نقول شافت هذه البراءه الاختراع وكذلك عرفت بانه فيه ايجابيه كبيره، يحظى بايجابيه كبيره؟ هل تلقيتم اتصالات؟ انا اتصالات ما جاونيش استاذ دكتور من سبتي كانوا يتصلوا به باش يعرفوا كيفاش يديروا شويه سرقه كوم دابيتود. مي بون حضرته باش كيفاش تري اتونسيون. ومن بعد من ناحيه الدول راه عندهم في زوريك راه لا فيزيبيليتي راه تاع البروفي راه إلي فيزيبل. جو ني با اكتيفي لا ليسونس دو بروفي دوك ناكتيفيها من السيت تاعي باسكو عندي une plateforme. Donc je vais activer la visibilité. ما درتهاش الحق tant que je n'ai pas médiatisé, tant que je n'avais pas encore fini le brevet. ما حبيتش نهضر parce que c'est un dérangement. ما يخلوكش تخدمي dans un premier temps و parler trop parler non. Et puis كانت عندنا باش نعرفوا les résultats. حنا sur 50 personnes les 50 personnes اللي عطيناهم هاد الاخر براو خلاص ما عندهم والو. طيب طيب بروفيسور نصيرة لشلق، نروح كذلك لمجمل الأبحاث التي لا تزالين تقوم بها من أجل العمل على مساعدة مرضى المصابين بفيروس كورونا. نتحدث عن أجهزة التنفس الاصطناعي. حثينا على هذا البحث اللي راهو قيد الدراسة لحد الساعة، وإذا يمكن مع الزملاء من غرفة التحكم عرض الفيديو. تفضلي بروفيسور، أعطينا تفاصيل هذا الأمر. نجمو ديرو كاع لا فيديو تاع هذاك البحث. هذا بحث ثاني تاع ريسبيراتور دوكسيجين. انا جي ترافاي بوكو sur la physiopathologie. وعندنا جيني aussi qui travaille sur l'électronique, la mécanique. Enfin, il touche un petit peu à tout. On a monté ça en espace de 15 jours. كي جينا في les essais cliniques طلبت هما من بالعباس، طلبت باش ندير les essais في l'hôpital غير pour l'oxygène برك. ما خص اوتوريزاسيون سي كومبليكي. احنا نوجهوا ثاني هذا الطلب من رئيس الجمهوريه باش يعطينا دي اوتوريزاسيون pour les essais cliniques وثاني une attestation de production. احنا هاد لاباري نوز ا كوتي 7 مليون تاعكم 7 ملايين جزائريه. الوغ راكم تجيبوهم من الخارج نسي با كومبيان دي بري اكزوربيتون. سهلوا لا جونيس. ما قديتش ندير البروفي، درت غير لونفلوب سولو على باش خاطر ما كملتش لي زيسي كلينيك. كي ندير لي زيسي كلينيك نعاود نحط البروفي. راه بور لو مومون لي زيسي كلينيك راهم باقيين باسكو ما عندناش من المينيستير دو لا سونتي اون اوتوريزاسيون. هذه هي. اشكرك جزيل الشكر بروفيسور نصيرة لشلق، الباحثه من جامعه تولوز من فرنسا، حدثنا على المباشر. شكرا لك على كل هذه التفاصيل التي قدمتها بخصوص ابحاثك. في جامعه تولوز. مانيش في جامعه تولوز، كنت درك جو سوي inventeur indépendant, chercheur indépendant. موفقة إن شاء الله، وشكرا لك على كل هذه التفاصيل اللي قدمتيها. نعود إلى إسحاق بن سبتي كذلك. كلمة أخيرة إسحاق لك قبل ما نختم هذا اللقاء. إن شاء الله نطلبها من الشعب الجزائري، ما نطلبها من والو. ما كاينش سابوتاج برك، بوسيونا بسيشيكمون ني بلوس ني موان. احنا اون فو ترافاي بينيفولا باطل. مانا حابين نيبوز، مانا حابين دو لارجون، حابين نخدموا بلادنا. اوني دي جون ناسيوناليست، ماناش حابين نخافوا. والله كي نشوف حوايج كيما هاك تولي تقول اوليو باغ اكزومبل اوليو الواحد يافونسي يولي يدير في بالو حسابات باسكو شويه في بلادنا واعره لي شوز سون ان بو كومبليكي. تخاف دير دي ريشيرش، تخاف تجي دير دي ميثود يقول لك ممنوع، ما على باليش تصبح
سي بور سا نقول ان شاء الله يكونوا معنا، حنا اوني بخي بور سيرفي نوت بيي 24 سور 24. بالله لا يكثر لنا خير. هذا ما كان. وبارك الله فيكم وميرسي بوكو وعلى التفاعل تاعكم. شكرا شكرا لك اسحاق بن سبتي، طبيب البيطري والباحث من ولايه ميلا. شكرا لك، وموفقون بحول الله تعالى في مجمل ابحاثكم.